نحمدك يا رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيون نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صدق الله العظيم. أيها المستمعون المكارم، إخواني العظام، أساتذتي الكرام، أولا نحييكم بتحية الإسلام، فهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: حركة التحرير وأعلامها. أيها المستمعون، من المعلوم لديكم أن بلادنا للهند كانت منبعا للمغلية البغضاء الفحشاء. إنها كانت أكبر مركز للوهميات والخرافات. أهاليها كانت بعيدة كل البعد عن الإنسانية وشرافتها، عن الإنسانية وكرامتها، عن الإنسانية وخصائصها. إنها تعيش عيشا جاهليا، عيشا باطلا، عيشا يعدل عن المنهج الحبيب المستقيم، عيشا أقرب وأشبه بالحيوانية والوحشية. حتى بعث الله سبحانه وتعالى محمد بن قاسم فنادى أول بدياجير الكفر والشرك كلمة الله: لا إله إلا الله، ونور البلاد بجنود الرباني ورفرف رأية الإيمان. ثم تسلسلت الفتوحات الإسلامية للإسلام والمسلمين في هذه البلاد العميقة في الضيق والضلال، ففتح البلاد بعد البلاد وهزم الجنود بعد الجنود، حتى عادت الحكومة الإسلامية في أسرة مغل التي تولت إلى مدة مديدة. لكن ملوكها الغافلين تغفلوا وتعيشوا، تقاتلوا وتخالفوا، تكاسلوا وتناكبوا. إنهم شغلوا بالمشاغل الذاتية وأعرضوا عن المهمات الحكومية. إنهم شغلوا بالمشاغل الفردية وأعرضوا عن المسؤوليات الهامة، أعرضوا عن الواجبات الرعية، أعرضوا عن الفرائض الأساسية. أيها الإخوان، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الإنجليز كان في منصب، وكان منتظرا للموضع المناسب، منتظرا للهجوم على البلاد. فهذا كان له فرصة ثمينة، فتسرب داخل البلاد رويدا رويدا، وتوغل في إيوان الحكومة شيئا فشيئا، حتى تم له النفوذ في طول البلاد وأرضها، وتوغل في إيوان الحكومة. إنهم تحملوا مشاكل شاقة حتى تم له النفوذ في طول البلاد وأرضها، وتقلب له الرسوخ في داخل البلاد وإيوانها. فما لبث إلا تحكم وتسيطر على هذه الحكومة الهندية، وعزل الملك المسلم بهادر شاه ظفر، وقتل أبناؤه في أبشع شكل وأفزعهم. أيها الإخوان، ماذا وقع بعد وماذا حدث؟ إنه تسيطر ظالما جابرا، تسيطر حاقدا حاسدا، تسيطر جائرا غاصبا، تسيطر منتقما للإسلام والمسلمين، فوضع السيف في أهاليها وقتلهم قتلا وسفكهم سفكا وعذبهم عذابا نكالا واستعبدهم استعبادا، فكانت المعيشة ضيقا ضنكا. أيها المستمعون، وفي هذه الأحوال البائسة خرج الرجال الغيورون والشبان المسلمون والعلماء الربانيون يتجمل بفكرياتهم وطبعياتهم تاريخنا لحركة التحرير. إنهم خالفوا هذا النظام الجائر من الإنجليز، وخالفوا حكومته، وثاروا عليها عورة عميمة عميقة، ونفوا
تحملوا مشاكل شاقة، تحملوا مصائب شديدة، تحملوا كل شيء من النفس، تحملوا كل شيء من النفس والنفيسة. هذا تيمو سلطان الذي عانق الشهادة، وهذا جعفر التاليسري وأصحابه الذين عانقوا قضاء الشنك باسلين، فضاقت أرض الهند عليهم بما رحبت، وحول قضاؤهم إلى القتل المؤبد. هذا الشيخ رحمة الله الكيرانوي، والشيخ عبيد الله السندي، والشيخ مولانا محمود بن حسن الديوبندي، والشيخ مولانا محمد إسماعيل الشهيد، وفي الأخير الشيخ مولانا حسين أحمد المدني، والشيخ محمد علي جوهر، والشيخ مولانا أبو الكلام آزاد، وما إلى ذلك من العلماء والأبطال المجاهدين الذين أرخوا تاريخا عظيما، تاريخا فاخرا، تاريخا